شغلات. اليوم راح نروح بالباكية، بس انا اشتريت، نسيت اصوركم. باعوا بابا. ذني شنو؟ هسه حسيت مساحات، شوف المساحات على شكل كاكاو. هاي هذا المختلف، شوفوا هاي راح اخذها من الوطن. طبعا اشتريت هذا الدفتر رسم ايضا على الفارق. بعد. تعال اشتري، نشوف حلوات المطر. هاي لوحات مال رسم. هاي اصغر وحدة عندهم. صغيرة هاي. هاي ليان. هاي لوحة. هاي؟ اي. عجبتك؟ بعد وايد ترى بيها شغلات حلوة. بس راح اشتري ميدالية بعد. تريدين وحدة؟ اي. تاخذي. بس يا حلوات. هذا lunch box؟ شوف بعد. Yes. هذا تمام؟ Guys، هسه ارجع لكم. هاي قطاسير النقوصات قلت لكم على ذاك الفيديو نشرته او تبع يمكن. هاي النقوصات اللي اشتريتها من مكتبة المنتظر، اسمها مكتبة المنتظر، هاي مكتوب. Guys، قبل ما افتح القطاسيات النقوصات لازم اقول لكم لا تنسون ال like واشتراك وجسمه، تخلون like واشتراك يعني قناتنا ليان وتولين اسمها. أول شي اشتريت هاي المسطرة، شوفوا ولا مو. هسه راح أفتحها. كلش حلوة. اشتريت بس الجطة هاي شوفوا. كلش حلوة. راح أخليها بقى بس الجطة والحذاء بس على غير يوم آخر يعني. شوفوا هاي ال lunch box اشتريته، هو صح يمكن ما يعجبكم بس أنا حبيته. شوف أنا حبيته، شوفوا شوفوا. لا. انتوا تقولون وين جسمه توتة؟ توتة ترى راحت ويا ماما، راحت تسوق وتجي هم زين. أنا بدي أصور على راحتي. هاي تدري شو تفتح منها هيك. لحظة. أول شي خل أشوفكم هاي من هنا خاشوقة والجطل. حبيت. بيتين. أوه. جالس هيك تفتح هيك. بس تفعل من هنا. شوف من داخل، 1 2 3. حلوة. شوف هاي تخلون شي بعض. ماما هاي تخلون توت فراولة بس لازم تقطعون. هاي اكو طبقة هم جواها همات اثنين. شوفوا نفس هاي يعني بالضبط. هاي كلش حبيتها. ارجع اطبقها، اطبخها هيك احسن. هم ترجع لكم، لا تنسون ال like والاشتراك وتعلقون بقناتي وقناة اختي اسمها ليان وتولين. يعني اثنيناتهم نقدر عليكم احسن. هاي ما تقدر. بس اشتريت هذا الدفتر الرسم، شوفوه من هنا ومن ورا. حلو. شوفوا يعني هو ابيض، لا بس اللي مو يعني بس ابيض، لازم احنا نرسم. شوفوا ممكن لازم نفتحها. حقا يمكن اغراض فوقها. بعد شنو عندك؟ شنو اشتريتي؟ اللزقات تخبط وما تخلص، حسبوها على كيفكم. شوفوا حسبوها. حلو. حلو. حلوة، عجبتني الله. كلش حلوة. كلش عجبتني. تفتحيها. شوف شوفي. الأغراض، يلا خلينا نفتحها. طبعا كلش يكون مستأذنة، أنا أخاف أختي تجي. شوفوا، oh my God، شوفوا. الله، حلوات. بس نرجعها، هلا نرجعها وارجع لكم. يلا هسه اشتريت هاي المطاطة مال لابوبو، شوفوا فيها وجه من هون، بس اكو مطار تخبل للنهاية. اشوفكم هذا اخر شي. شوف هاي المطاطة حنخليها هنا. تقول شنو هالفار، ما اقدر نلفها بعدين. اشتريت هاي الطباعة، شوفوا هم نجم يشوفوا منها او كلكم. يلا. لا، حلوة. انا كلش حبيتها، احب هيك شي. حلو. كلش بس حلو. بس شو اسمه يعني، شو اسمه يعني، خليني 10 من 10 بالعربي او بالقواعد اسوي هيك تستخدميها. طباعة. اي عبالك ست يعني خالتي نجمة. وهاي المساحة على شكل موضة، انتم مو شفتوا، على شكل نستلة، بس ابوي قال هاي النستلة، لا قلت له لا لا، هاي مو نستلة، مساحة. كيف مساحة على شكل موضة. على شكل حبيت. موضة، ايس كريم. اي خليها هنا. وهذا القلم الجاف لازم بالصف الرابع نحتاجه، يعني شلون نرسم قواعد، نسوي اجتماعيات، فلازم نحتاجه. يا اخي شنو مطارة، انا ارتاح شو اسمه احتاجت بالمطارة، فاخذت هاي بيها يعني قسمين. بيها خانتين. اي افتحها مات وياكم. الله، هاي من حلوة. التعليمات شلون افتحها، شلون اصب بيها. انا احب كلش، احب كرومي، شو اسمه، كرومي؟ اي كلش احب هاي الشخصية. افتحها كلش سهلة فتحتها. باعوا من هنا، شوف خلين هاي ما ادري ليش. شوفوا oh my God، هاي خليها على واحد. شوفوا هاي الحزام يعني مالتها. البسها. شريط الحزام مالها. اي هسه المطار العملاق احنا نسويها. هاي الناقوسات كانت احتاجها. شوفوا حبيت. كلش حلوة. واو، هاي من هنا لازم اخلي الا مي هنا، من هنا منها عصير. مي ومنها عصير، إيه، كيف؟ انا اخلي الا هذا المي، يعني اخاف ينشب من الباع، ومن هنا شنو هاي بتجي شو اسمه هيك شو، بس ما اقدر اسوي لي، اخاف وسخه لازم اغسلها. من هنا هاي اخاف تجي، فاخلي عصير او بيبسي هم ما تصير عادي ما يخرب. شوفوا حلوة. وانا شنو بس ما اعرف شلون افتحها. منها اخلي الحزام هذا مالت منا ومنا. جربت وشيلي. هاي العلاقة احسبكم ماما العلاقة. هاي النقصات كنت احتاجها، هاي النقصات كنت احتاجها هواية هواية. شوفوا هاي همات، هاي النقصات كنت احتاجها كلش احتاجها. والله ذني اللزقات ضرورية. تفتحين؟ راح افتح يا هاي. حلوات والله. فيها اكثر من وحدة. شوفي. شنو؟ هواي بيها؟ اوف بعد. ما ترجع لكم. وايد. خلوا like واشتراك. شوفوا ايش كبرها؟ هاي طبقة واحدة. اي هاي طبقة واحدة، ايش بيكم؟ بعدين البقية. اي ما اقدر افتحها، كم فتحت واحدة. هاي عادي. البقية. حلوات. بس bye. خلوا like واشتراك، كل ساعة أقول لا تخلوا like. المهم خلوا like واشتراك وتابعوا على قناتي اسمها ليان وتولين. أنا واحدة الآن، تابعوني بس واحدة بس. و bye يا أحلى متابع، أحبكم يا أحلى متابعين. هاي الناقوسات اللي كنت أحتاجها، شوفوا وأخيرا جبناها وخلصنا من الأشياء. هم ارجع اقول لكم خلوا like واشتراك بس و bye.